أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. निजात व मग़फ़िरत के लिए मुजर्रब वजीफ़ा। अल्लाहुम्मा नज्जिनी मिनन नार व मग़फ़िरतन बिल्लैलि व मग़फ़िरतन बिन्नहार वल्मंज़िल الصالح من الجنة। اللهم نجني من النار ومغفرة بالليل ومغفرة بالنهار والمنزل الصالح من الجنة. اللهم نجني من النار ومغفرة بالليل ومغفرة بالنهار والمنزل الصالح من الجنة.